ربنا ويا خالقنا ويا مالكنا ويا سيدنا يا رازقنا عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك يا مجيب الدعوات يا سميع الدعاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم إنا نعوذ بك برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت أستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والنية اللهم وفقنا أن نعمل صالحا اللهم وفقنا أن نعمل صالحا اللهم وفقنا أن نعمل صالحا اللهم اخلص قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن واشف صدورنا بالقرآن اللهم ارزقنا رزقا كريما واسعا بتلاوة القرآن اللهم أدخلنا الجنة بالقرآن اللهم زينا بزينة الإيمان وأدخلنا الجنة بالقرآن اللهم اجعل القرآن لربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وهمومنا اللهم يا فارج الهم اللهم يا كاشف الغم فرج همومنا واكشف همومنا اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين وقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين
اللهم انصر إخواننا المظلومين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. اللهم ثبت أقدام المظلومين وافتح لهم فتحا مبينا، وافتح لهم فتحا قريبا. اللهم يا ذا المن والعطاء، يا ذا الجود والكرم، اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا الله بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك، لا إله إلا أنت سبحانك، إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك، إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا ويقينا صادقا وتوبة قبل الموت، وتوبة قبل الموت، وتوبة قبل الموت، وراحة عند الموت، ولا تعذبنا بعد الموت. ونسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا حسن الخاتمة، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك، اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا
ولأساتذتنا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا كربا إلا نفسته ولا ضالا إلا هديته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ارحم على أحوالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم تقبل قيامنا. اللهم تقبل منا تلاوة القرآن في شهر رمضان. اللهم كما بلغتنا في رمضان بلغنا في ليلة القدر ولا تحرمنا من جودك ومن كرمك ومن فضلك برحمتك يا رحيم يا رحمن في رمضان وبعد رمضان يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا غفار يا الله. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا ورقاب أخواتنا ورقاب علمائنا ورقاب مشايخنا ورقاب والدينا من النار برحمتك يا عزيز برحمتك يا كريم برحمتك يا ودود. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ولا تردنا خاسرين واجعلنا من الفائزين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.